اخيرا اليوم جينا اني وصديقتي زينة دريد نفطر، فاختارت لي مكان يا الله جد يجنن. واو، بين الورد والازهار واقف حبيبي. إيه شو هاد؟ هناك رأسا حجزت لنا مكان. هاي جايبين لنا مال عشيرة. أهم شيء البطاطا. شكرا على قلبك. يعني هذا فيديو اعتبروه مال الفطور. يجنن الفطور علينا وعليكم بالعافية. خلينا نبلش. خلصنا الفطور، قسم صحون نسفناها، شايفين؟ بما اني وهي ناكل كلش قليل. انا البطاطا عشقي، بس ما قدرت لان اكلت غير شغلات، بيض ومنقوشه بالجبنه ويعني هيك شغلات. هسه كملنا فطور وطلعنا، اجينا كافيه بمكان ثاني، راح نشرب قهوة. وجدت القهوة صحتين قلبك. هسه احنا اجينا للمول واكيد اتغدينا بماك، وهسه راح نروح مشوار الاخير. وهسه اجينا هنا كافيه، هاي حسن الختام، راح نشرب شاي او قهوة ما نعرف لسه. عايش في بحر القلوب حالتي صار. وهاي حسن الختام، طلبنا حلو وشاي. وانتهت جولتنا، وهسه راجعين للبيت ونقول لهم باي باي.